خويا اختي، انا جيت نقول لك واحد جوج كلمات وغادي نمشي في حالاتي. شي حاجة اللي ممكن تقدر تكون محتاج انك تسمعها، كيف ما انا كنكون محتاج نسمعها وما كنلقاش مثلا نسمعها، اللهم تنسمع لراسي براسي. بحال ما كانت كتبان لك معقدة ولا كحلة ولا مسرحاش ولا ما يمكنش، ما غير ما تيقش، غير كمل صراحه، غير كمل والله. شوف، جلس مع راسك وقول شنو هي اهم حاجة ولا الحاجة الوحيدة اللي نقدر نبقى نديرها حياتي كاملة ونبغي نبقى نديرها حياتي كاملة، وهذيك الحاجة اللي غتقول هي هذه هي اللي تمشي فيها. غتبان لك في الاول الطريق معقده، طريق صعيبه، بنادم اللي داير بك يقدر ما يتيقش بداكشي اللي كتقول، ما تسناش شي تحفيز من شي حد مثلا اللي قريب لك، ما غاديش تلقى داك التحفيز. ما تسوقش، ما سهلاش، ولكن ما تسوقش. شوف باش ما تندمش من بعد، والله غضرب واحد الوقيته غتندم، تقول شداني كاع، كون غير بديت شحال هادي، كون غير درت، علاش هادي، علاش سمعت الفلان، علاش سمعت الفرتلان، علاش هادي. شوف اللي غنصحك انايا، السوشيال ميديا بالخصوص، خذ من داكشي اللي غادي يفيدك، خذ من داكشي اللي ممكن انه يعاونك في داك الطريق اللي انت باغي تمشي فيها. ما تشوفش.